أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر 2020. معانا النهاردة مجموعة من العربيات، من عربية شيفروليه جامبو، وكمان شيفروليه دبابة، وكمان شيفروليه ان 307 راكب، وهيونداي، وكمان بيجو، وبعض العربيات الاخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الامور الخاصه بالموضوع اللي معانا النهارده، لو حضرتك اول مره بتشوفنا على القناه يا ريت تشترك في القناه، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. يلا بينا على بركه الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصه بالعربيات، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع اصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية دايو نوبيرا، موديل العربية 1999. العربية ما شاء الله بيتي، العربية مش متهانة، العربية بحالة جيدة جدا، العربية فيها جميع الكماليات، العربية أوتوماتيك، العربية فابريكا دواخل زيرو بدون أي حوادث نهائي، والحمد لله. العربية رشة بره ما عدا السقف للنظافة. العربية فيها جميع الكماليات، فيها إزاز كهرباء، وفيها مرايات كهرباء، وفيها سنتر وإنذار، والعربية كمان فيها جنوط سبور أصلية، وفيها تكييف تاتش تلاجة، وكمان فيها الصالون بتاعها بحالة الفابريكا، وعلى الفرش الأصلي فرش جلد طبيعي. الموتور والفتيس والعفشة بتوع العربية بحالة ممتازة. العربية فيها باور، العربية بدون عيوب أو أعطال نهائي، العربية فيها كاوتش جديد، وكمان فيها بطارية جديدة في الضمان. العربية بصفة عامة ممتازة جدا. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي أو دايو نوبيرا، موديل العربية 1999. سعر العربية 84,000 جنيه. سعر العربية 84,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 272 11 571. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 272 11 571. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة، موديل العربية 2012. العربية بحالة جيدة جدا، العربية مش محتاجة مصاريف نهائي، العربية فيها رخصة لشهر 7 2020 مرور الأطامية. العربية البيع بدون التلاجة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة، موديل العربية 2012. سعر العربية 185,000 جنيه. سعر العربية 185,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 46 93 101. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 0100 46 93 101. العربية اللي معانا دلوقتي عربية رينو لوجان، موديل العربية 2016. العربية اوتوماتيك، العربية فابريكا بحالة ممتازة جدا، العربية استخدام ركن. ممكن البيع بالتقسيط أو الكاش، والتقسيط مباشر مع المعرض، وتسهيلات في السداد، تسليم فوري إن شاء الله. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية رينو لوجان، موديل العربية 2016. سعر العربية 144,900 جنيه. سعر العربية 144,900 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 124 91 197. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 124 91 197. العربية اللي معانا دلوقتي عربية بيجو 504، موديل العربية 1979. العربية فيها فتحة سقف، العربية فيها جنوط سبور وكاوتش جديد، العربية فيها ازاز كهرباء امامي، العربية مرور البساتين. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية بيجو 504 موديل العربية 1979. سعر العربية 43,000 جنيه. سعر العربية 43,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031 64 37 441. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031 64 37 441. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه جامبو، موديل العربية 2012. العربية فيها مكنة مشمبرة، العربية فيها كاوتش جديد،
وبطارية جديدة. العربية فيها فرش جديد. العربية فيها رخصة لشهر 10/2020. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه جامبو موديل العربية 2012. سعر العربية 260,000 جنيه. سعر العربية 260,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 10 73 338. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 10 73 338. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه N300 موديل العربية 2013. العربية بحالة الزيرو. العربية الموتور والعفشة بحالة جيدة. العربية تحتاج بعض الصيانات الخفيفة فقط. العربية فابريكا بره وجوه بدون أي دهان. العربية فيها عداد شرعي 100,000 كيلو فقط. العربية جميع الصيانات الدورية. العربية فيها رخصة سارية لمدة 3 سنوات. العربية استعمال بيتي. العربية 4 سلندر. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه N300 موديل العربية 2013. سعر العربية 90,000 جنيه. سعر العربية 90,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 34 42 378. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 34 42 378. العربية اللي معانا دلوقتي عربية هيونداي نيو اكسنت موديل العربية 2007. العربية كاملة مانيوال. العربية أول مالك من الزيرو. العربية فابريكا بالكامل من الداخل، رش حزام خارجي نظافة فقط. العربية فيها رخصة لشهر 6/2020 مرور المقطم. العربية فيها عداد شرعي 141,000 كيلو فقط. العربية فيها جهاز مانع للسرقة بالشريحة الخاص به. العربية فيها فوامير جانبي زائد خلفي مثبوت على الرخصة. العربية الحوض والشنطة كالزيرو. العربية صالون زيرو. العربية فيها عفشة وموتور بحالة ممتازة. العربية فيها تكييف ثلاجة. فيها 4 فرات كاوتش جديد، وكمان فيها بطارية جديدة بالضمان. العربية فيها فوانيس شبورة زائد جهاز انذار زائد جهاز مانع للسرقة زائد ريموت كنترول. العربية فيها كاسة السيارة الفابريكا تم عمل الصيانة والسيرفيز بالكامل. العربية بالكتالوجات. العربية بالدفاتر كمان. السيارة بحالة الزيرو ومش محتاجة أي مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي نيو اكسنت موديل العربية 2007. سعر العربية 110,000 جنيه. سعر العربية 110,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 256 78 953. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 256 78 953. هنقول لحضراتكم دلوقتي على عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2019. العربية كسر زيرو. العربية فابريكا بالكامل زيرو بمعنى الكلمة. العربية اللون أبيض لؤلؤي. العربية فيها فتحة سقف بانوراما. العربية فيها تحكم طارة. فيها تكييف شغال فيها تكييف شغال وفيها كاوتش الفابريكا، وكمان فيها جنوط سبور مقاس 17. العربية فيها فرامل ABS. العربية فيها كاسة بلوتوث. العربية فيها طابلوه لونين. العربية فيها رخصة لمدة 1.5 سنة. مالك أول من الزيرو. العربية موجود الكتالوجات بتاعتها. العربية الاستبن بتاعها لم يستخدم بعد. العربية فيها جميع الكماليات ما عدا البصمة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2019. سعر العربية 402,000 جنيه. سعر العربية 402,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 860 41 322. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 860 41 322. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان صاني موديل العربية 2015 الشكل القديم. العربية كسر زيرو. العربية فيها عداد شرعي 45,000 كيلو فقط. العربية فيها رخصة لمدة سنة. العربية فيها كاوتش جديد. والعربية بحالة ممتازة جدا. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان صاني موديل العربية 2015. سعر العربية 172,000 جنيه. سعر العربية 172,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 117 41 831. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 117 41 831. موضوعنا النهاردة خلص. استنونا في مواضيع جديدة.
واخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس عشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.